بهذا الفيديو إن شاء الله نتعرف على كيفية عمل اختصار داخل برنامج ال 3D Max. خليكم معنا. طيب لنفترض إنه أنا في عندي بوكس بسيط بهذه الطريقة، وأنا بحاجة إني أقوم بتحويل البوكس أو هذا الجدار على سبيل المثال إلى Edit Poly. بكل بساطة أنا عامل اختصار لهذا الموضوع عن طريق الرقم 1 من النملوك على الكيبورد، فبالتالي زي ما احنا ملاحظين تم تحويل الشكل إلى Edit Poly. كيف إمكاننا نقوم بعمل هذا الاختصار بكل سهولة على الكيبورد؟ طيب بالبداية بنتوجه إلى Customize، نتوجه إلى Hotkey Editor، وبالتالي بنقوم بالتوجه إلى Type to Search by Actions، وبالتالي بنكتب Edit Poly. أوكي، زي ما احنا ملاحظين Edit Poly Modifier num1، بمعنى إنه أنا عامل اختصار لهذا الموضوع باستخدام الكيبورد عن طريق الضغط على رقم 1 من الكيبورد. بالتالي أنا بإمكاني إني أقوم بمثلا تغيير هذا الرقم. لنفترض أنا أعمل Remove، لنفترض رقم 7 بهذه الطريقة، وبالتالي نقوم بعمل Assign. أوكي، ونقوم بعمل Done، نعمل Save. الآن بكل بساطة مجرد ما أنا أقوم بالضغط على رقم 7، لاحظوا على الجهة اليسار، خلينا نمسح بالبداية الإيديت بولي. مجرد ما أضغط على الرقم 7 راح نلاحظ أنه تم تحويله إلى إيديت بولي. طبعا زي ما حكينا أنه هذا الموضوع لا ينطبق فقط على التحويل إيديت بولي، بينطبق على أي أمر أنت بحاجة أنك تقوم بعمل له مثلا اختصار. نرجع على سبيل المثال إلى Customize، ونرجع إلى Hotkey Editor. لنفترض أني أنا بدي أقوم بعمل تشامفر اختصار. مرة ثانية بتوجه إلى Type to Search by Actions، نكتب تشامفر. زي ما احنا ملاحظين التشامفر احنا بحاجة طبعا لتشامفر موديفاير زي ما احنا ملاحظين، ولنفترض خليه مثلا 0 num 0 Assign، ونقوم بعمل Done، نقوم بعمل Save. الآن مجرد ما أقوم بعمل رقم 0 راح نلاحظ أنه تم تطبيق أمر التشامفر بهذه الطريقة. زي ما احنا ملاحظين تم تطبيق أمر التشامفر، فبالتالي هذا الأمر جدا مهم، بيساعدك على السرعة في العمل، وأيضا بيوفر عليك الجهد من البحث إنك أنت تقوم بالبحث عن الأمر من خلال أمر موديفاير، إنك تتوجه إلى الموديفاير وتقوم بالبحث عن الأمر. فهي تقريبا نوعا ما تستهلك من الوقت من خلال البحث عن الأمر، بينما أنت بإمكانك فقط أنك تقوم بتطبيق اختصار عن هذا الموضوع فقط من خلال الكيبورد. وبس طبعا هذا كان كل شيء لليوم، بتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، شير، سبسكرايب للقناة. نشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.